السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى نلقاكم بخير وعلى خير واحسن الاحوال يا ربي. الوصفه ديالنا ديال اليوم ديال البرد، ديال النزلات البرديه اللي كيكحب وفيه داك الكحبه بزاف. السعال ديكي بحال بحال هكا. نتوما البنات اللي فيه ديك الكحبه الخاويه ما كتبغيش الدواء، صالحه الوليدات الصغار والناس الكبار. نتوما شفتوا خويوها من هنا. البنات هاد الوصفه هي اللي كتقضي ليا على البرد، ديما كديرها ليا مخيره ماما. البنات مخيره. كنت مع الصوت ديالي ضربني البرد. غنبدا دابا نسخنها فوق البوطه. نتوما البنات بعد ما سخنتها في البوطه، نتوما دابا غادي نديرو الثومه اللي تكون حمراء. الثومه تشدوها نتوما. عندي الزنجبيل، بغيتو ديروا هذا ديروه، ما بغيتوش ديروا هذا. المهم اللي عندكم في الدار، بغيتو الطري بغيتو اللي جاف. هانتوما شفتوا هذا الجاف، ها هو بحال هذاك الطري، بحال عاد الخوت غير يجربوا يجربوا هاد الوصفه راه زوينه. انا اللي كنديرها فيما تكون في ضربني البرد شي حاجه، كندير هاد الوصفه زوينه وغزاله. هانتوما معلقه ديال العسل، عرفتوا مخيره البنات، مخيره الوصفه. النزلات البرديه والسعال، نتوما كيكون هذاك السعال ديكي مخيره، شربوها ونعسوا زوين. كتليق حتى الوليدات الصغار، هي هذه اصلا ما عندها حتى شي ضرر. نتوما البنات هنا عندي الزيت البلديه او زيت الزيتون، انا كنقولها الزيت البلديه. زيت زيتون البنات. زيت زيتون. كل واحد دابا وشنو كيقول لها. انا صافي ديت عليها كنقول لها الزيت، كنقول باش البنات اللي ما فهمونيش الزيت البلديه زيت زيتون يفهموا زيت الزيتون. المهم البنات ها الوصفه ديالنا ها هي. شفتوا ها هي. عاد البنات تنبقى نكحب حتى كيتجرح لي القراج ديالي. كيتجرحوا لها القراج ديالها وكيدوزوا بالدم. انتم هذا غير السيرو ولا راه زوينه، عرفتوا راه فيها الماء ديالها. خاصكم تقلبوا على شي ليمونه تكون دايره فيها السيرو. هذاك انا ما كيجينيش الماء ديال الليمون، هذاك راه السيرو باش ناخذوا السيرو ديالها. ها انت هو فيه السيرو ديالها. دابا غادي تعطينا تبارك الله كميه لا باس بها. غادي نشدوها البنات هذه ديروها حتى الوليدات الصغار، ما عندكم من كلشي الصغار والكبار وكلشي تنديروها. حتى عندنا واحد الوليد صغير حتى هو تنديروها ليه، كنديروها ليه. ما تيبغيش لينا الدواء ديال سميتو والو السيرو ما كيشربش، ما يبغيش ابدا يهبطوا مع القراجه ديالو. هو عزيز عليه الليمون كنديروا ليه هذه. ما حيت كتصفيوها ما كيعرف والو. تنحطوا ليه ليمونه ونقولوا ليه هكا العصير ديالها. كنديروا ليها السلوفان. هانتوما
غادي نخليوها هكا. بغيتو البنات تخليوها ليله كامله خليوها، بغيتو تخليوها من الصباح حتى بحال دابا انا راه درتها في الصباح. ها هي دابا غنعطيها ليهم. وهذا البنات تا هو هذا نغطيوه، هذا ما نرميوش باش ملي ناخذوا هاد الفوائد ديالنا. شفتوها نتوما ندير لهم بحال هكا ونخليه نخليوه حتى يطلق الفوائد ديالو ونرجعوا معاكم العناصر ديالو كامله. ونرجعوا البنات انا رجعت معاكم. قلت لكم غنخليها درتها في الصباح وغنخليها حتى الليل. ها هي المهم هانتوما شوف عرفتوا ريحه الثومه البنات وريحه زيت الزيتون والثومه عاطيه. تعرفوا الفوائد ديال الليمون طايبه بوحده، وفوائد الدومه ديال الثومه مفيد لنزلات البرد. بحال شي واحد كيكون ضاربو البرد كيقول لك شرب كل ليمون. شوفي كتدي غير على تسمع ملي سخناها ولا طايبه. المهم ناخذ منها غير هادشي. نتوما خايفه البنات هادشي تفلت ليا هنا. البنات صفيوه، انا ما صفيتوش حيت غادي تشربوا بنتي راه كبيره حيت فيها هاد القشره. ملي كانوا الوليدات صغار يصفيوه مابقاش كيليق معايا السيرو ولا كما قلت لكم البنات تشربوه ملي تبغيو تناسوا. راه غادي الا درتو ليمونه راه غيجيكم كاس ديال الليمون. انا راه حاسه راه مازال غتعصرها غتعطينا كاس الليمون. نتوما تشربوه بالليل